لا لا، شكون داه لهم؟ اوباميونغ ولا؟ شكون وقيلا اوباميونغ داه. هو ما عيطوش المخترع كرة القدم. كوبوطا على اوباميونغ وبويش، كوبوطا على اوباميونغ. ها الناس اللي كانوا يدعموا في اوباميونغ كوطاوها له في فرنسا في تاع BBC. ها شو الناس اللي تخدم les chaînes، صابوا محرز احسن. اي راهي معايير، هذو ما بغاوش يعرفوا تاع كرة القدم، راهي معايير. صابوا des champions، des احسن لاعب، احسن شخصيه، احسن فهمني مكلاسي cinquième، راهم مرشحينه العاشر، خمسة الاولى تاع احسن شخصية في فرنسا. محرز كلش فوق عينهم. ما كانوا راقدين مساكين، ما على بالهم. واو، كانوا راقدين، ما شافوش. هذو العام اللي فات كانوا راقدين، هذو المحللين تاعنا كانوا كاع راقدين، ما شافوش كانوا في البحر، كانوا vacances، كانوا في la plage. اللي كان في la piscine كان في la piscine، واللي كان في البحر كان في البحر. ما شافوش محرز كي لعب العام اللي فات وشتا دا وشتا، ما كاش على بالهم، ومازالوا ما يوصلوا لهمش les messages باللي محرز شتا دا شاده، ما كاش على بالهم. ما نلوموهمش، كانوا عميين ما شافوش. واخويا. شوفي. واه. عندك حنا. حنا وينها؟ ديك الصفحة. كاينه ولد عمي. واه، شوف ها الحنه، نهضروا على محرز، دخل واحد قال لي الحنه هم شي عقاب. كلش بالبرهان. محرز الحنه، كي تهضر محرز حاجة حنة حنينه، الحنة حنينه. هاك تشوف، ها ولا محمد خونا فاني دخل اسم الشباب تاع محمد. ربي يحفظك خويا. الله لك هذا مسكين، ما كاش مشكل ولد عمي، نعطيك زوج كاع. لا لا، في واحدة واحدة بعد. ولا لم يدي زوج. ربي يحفظك، شوف به. قال لك واحد ليا واحد لخويا باش يتوب. صح اخويا، واحد المحرز وواحدة المخترع كرة القدم باش يتوب. هاو توبوا، هاو ولو الشيطان ولد عمي. هاو كان اللي صار له، كان اللي عنده عقلية تاع أبا جهلة ولد عمي، شاف الرسول، شاف المعجزات وما بغاش يأمن. سيدنا يوسف رد الجمال تاع الاخرى زليخة وتاع معبد امون، ما بغاوش يامنوا ولد عمي. هاو امنوا ولد عمي، هاو ال monde راه يقول محرز. يا مشي انايا مشي شوبير قال، يا ال monde قال، هاو مشي كيف كيف، هاو ال monde هدر. هيا وصايك ولد خويا ونهدوها هذه الجليل خونا تاع وهران، ونهدوها هذه تشوف، وعندنا نهدوها النور الدين تاع كريميه وغاشي شلف، ونهدوها لشوبير زوبير تاع باري وزوبير تاع تولوز. صحة وغاشي و la famille حميتي. صحة خويا، صحيح.